بيسأل عن شاب قعد ذات يوم عحفة حلم وقرر تحت شمس الأرض يروح لبعيد أبعد من المسافة المنظورة. قربنا عليه وسألناه: شو يا شاب؟ بشو عم تحلم؟ عم أحلم عمر بلادي، أنا كمان بدي يكون شيخ المعمرجية، أوقف بساحات المدن والضيع، شوف بيوتنا مسيجة بالحلا، وبين كل بيت وبيت أرزي وبيرق عم يلوح. شو اسمك يا حالم؟ رمزي عيراني، وأنا مش حالم، أنا لبناني، أنا عنيد. عايشت الأسامي يا شاب، حلمك حلو، رح سميك يا مهندسنا. تبقى وإنت عم تشقع الحجارة، خلي البنيان يكون مثلك، صامد وعنيد. ضحك الشاب صغير ورجع عبس خايف شوي، وركض على حلمه يلقطه قبل ما يمحي وجه احتلال، قبل ما يصير الوطن بالاعتقال ويصير هو بذاته عنوان يوم من أيام اعتقال وطن. مهما يتجرح بلدنا نلمه، لو كنا قلال قلال، ولكن ما تعودنا نبكي ونلم على أفضل. وقبل ما يوصل هاليوم كان كبر الحالم وصار مهندس، بين إيديه حكاية وطن معربش عحيطانه، مهندسين كتار مش لعمار البلاد، إنما للزل الاحتلال والعمالة. وبليلة غضب عبت القلب غمر العنفوان، قرر يكون مهندس الكرامي مثل كتار اللي سبقوه. وقف عتلة الحب اطلع هيك عبلاده الزعلاني المسحوط الألوان بالغريب، دق هونيك باب ونده: افتحولي يا رفاقي، أنا منكن وفيكن، بدي هندس معكن النضال كرمال جبالنا يضل الريح بيرقنا. أتسمع الأحرار حين يسألون أمرتين الشهداء يقتلون، أطفالنا في الليل بعد يحلمون، من ينقذ الأحلام حين ينعسون. وعدرب الحق تجمعنا: صحيح يا رمزي، بس وقف شوي يا شاب، انتبه وراك حدك عجنبك، في ليل عدع سلاحك، في حق معتقل، في ناس عملوا من الحق جريمة تيعتقلوك ويعتقلوا وطن. وما التفت المهندس على حدا إلا على لبنان الملاحق المحتل المعتقل. لمعت أبواق الثورة سكن الحق المسافات والأعلام الدموية، قوي قلبك وهجوم يا بتوصل على الموت يا بتوصل على الحرية. تركيني شبابنا بالحبوسي، الحكيم تحت سابع أرض، السوري عم يبلعنا والعميل اخدنا عجهنم الزل. ما التفت المهندس إلا عصوت النضال يصرخ فيه لبيك لبنان. راح عن طلاب القوات بالجامعة اللبنانية، دافع عنهم وعن الجامعة، صار قائدهم يحكي باسمهم يحكوا باسمه، سوا تظاهروا بالشوارع ضد السوري المحتل، أخدوه على الحبس، ضربوه، كسروا ضلاعه، بس ما كسروا العنفوان. كبر العناد وقرر مع رفاقه يروحوا عم واجهة أكبر على التحدي المباشر. زعجهم نضاله شجاعته ودفاعه عن الطلاب والمهندسين زملائه بالنقابة، حرك فيهم كل غرائز الحقد والانتقام ويلي حاولوا يصرخوا: يا رمزي يا رمزي، عيون العميل وجه الأسود المشدود بالحقد، واقف برا عبابك ناطرتك، تخبى فل وقف تراجع تجسي ناطرتك، جاد وياسمينة عايزينك، وطنك بحاجة لوجودك، فلوا من هون انتو الشياطين، صرخ رمزي. هيدي أرضي، هيدي بلادنا، ونحن هندسنا كرمال النضال، وصرنا نحن المقاومة والمقاومة نحن، نحن منبقى وهني رح يفلوا، وأنا حامل الراية ومكفي الدرب، اللي سبقوني ويلي مثلي ومعي أنا مش أحسن منهم، فلي من هون. قومت حتى الظلم تمرد، كسر هالصمت اللي فيك، يا شعب اللي بأرضه تشرد، قهر وأحزان يكفيك. لأن لا مصالحة وطنية من دون جميع اللبنانيين، لا مصالحة من دون سمير جعجع.
ولأن لا قيام للبنان من دون جميع أبنائه، أطلقوا سمير جعجع الآن دون قيد أو شرط. إجا هيداك النيسان 2002، ألقى المهندس الحلو الوسيم الشجاع خطابه الأخير، وهيك على عينك يا محتل طالب بإطلاق سمير جعجع من الأسر بجلاء الجيش المحتل عن أرض القديسين. وبلحظتها كان بلش يهدر الشمالي، غنت لي اليمامي قلت لسكتي، إجا أنا الحرامي بليلة شتي. يا رمزي دخيلك انتبه حالك، عيون الشر عم تقدح نار. ما رد المهندس على صوت الخطر وهدر الشمالي، وما كان الهدير صوت وطن بل صوت نعيق، نعيق عميل حول أعمار شباب الوطن الأحرار لتمن قبض بالدم والزل من حساب أعمار المناضلين، عمر بيوته من سنين عمرن وانصبغت أمواله المدنسة بدمن. سرق العميل عمر رمزي، بس ما عرف إنه رمزي هو اللي رمى العميل بمزبلة الأيام. وصل اليوم، خطفوه خفيوه عن وجه الأرض، خبروا عنه الإشاعات، كان رايح يطفي شموع عيد ياسمينة فطفوا شموع عمره. أخذ العميل حياة رمزي على الأرض، كان يوم أسود من يوم اعتقال وطن، ومثل ما كان المهندس بطل على الأرض صار البطل بالسما. وقال العميل، خي ارتحت منهم، قتلت الرمز وحبست الكبير تحت سابع زل، بس كان الزل عم ينهج وجهه الأسود ورح يبقى لأبد الآبدين. بس وينك رمزي؟ لا ما تسأله، أنا هون بالقلب جوا بضمير الحب، بروح المقاوم، بقلب النضال، بالكرامة، بالنظافة، بالحب مع رفاق الشهداء الأحياء بالمقاومة اللبنانية. جربالكن حمل الخطر وتوحدوا الرايات، قوات والسيف انتصر عاوسع الساحات. وين القاتل والعميل؟ يمكن فكر انه اهملته عدالة السما، بس هو عارف انه سكن الزل، العار، الفضيحة، مال الحرام. هو بيعرف انه ايد العدالة يلي بتطول اوقات تتوصل جاي، ورح يقعد عقوس المحكمة وتصرخ فيه الناس، يا عميل انت اصغر من انك تطال الابطال. لبنان ما يهمك عي دولة خال، يوم من أيام اعتقال وطن أخذوا رمزي على الغياب وصار رمزي الرمز. عن جد هو بالغياب؟ مش صحيح، ليك وينه؟ بعده عايش بعيون الكل وعم يكبر، بعده فينا ضو ما بينطفي، صار الشهيد رفيق الشهداء، حراسنا بالسما. كبر الشهيد وكبرت القوات، لأن اللي متل رمزي كانوا كتير كتار، هني صاروا الغنية، الحنين، العنف، وين القضية، الصلاة، نجومنا بسما الرب. نحن صرنا الوعد، الوفا، الحب، القسم لأبد الآبدين. وحياة رمزي كل يلي راحوا قبله وبعده، انتو قلب القلب، انتو عمر وعمر الحب، انتو القضية ولبنان قضيتنا. بس تخلص الدنيا ويدوب الوفا، من خلق لكم وفا جديد ومن إلكم. شعلتكم ضوّيت.